هاي هنا نسوي الدولمة. هنا انا حمست اللحم، راح اخليه جوا. راح كاملة لحم جوا. حطيت الجزر وحطيت الجزر وهذا البتيتة البطاطا، حتى شنو يحمي لي الطبقة مال اللحم، ما اخليها تلزق ويصير طيب. هسه طبقنا اللحم. عندي هنا ورق العنب واللهانة سلقتها، والبصل هم سلقته سلقة واحدة. هنا هاي الحشوة راح احط لها اللحم ثرم. حطيت تمن وبهارات وليمندوزي وبقدونس وبصل وملح. وهنا هاي راح احطهم بالجدر همه معجون، احطه بالحشوة. هاي هنا خليت اللحم ثرم والبقدونس، راح اخلي معجون، هخلي كمية زينة من المعجون لأن احنا نحبها حمرة. أنا ما أخلي شبنت لأن الشبنت ريحته قوية فيضيع طعم بقية المواد، فراح أخلطهن وبعدين أحشي. المشكلة ما أقدر أصور وبنفس الوقت أشتغل، فراح أخلي التليفون وأخلط الحشوة وأرجع لكم. هاي هنا نخلي زيت كمية زينة، خلينا ملح، خلينا ليمندوز ونرجع نخلط المعجون. هسه شو نسوي؟ نخلي الباقلة الخضراء. هاي هنا الحشوة، إن شاء الله الجدر يكفي. هاي هنا طشينا الباقلة على اللحم، وهنا هاي الحشوة هسه راح ألفها، إن شاء الله يكفي الجدر. هسه أكملها وأحطها. هاي هنا لفيت اللهانة والخضروات.